السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه حلقتنا الرابعة عشرة من برنامج الأردو للعرب، نقدمها لكم من إسلام آباد من الجامعة الإسلامية العالمية. وضيفنا لهذا اليوم الأستاذ عبد الخالق همدرد. في هذه الحلقة سنتحدث عن أهم المهن وأسماء المهن في اللغة الأردية، ومع تعريف بسيط عن كل واحدة منها، وستسمعونها من لسان أردي خالص. بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة الأردية كما عرفتم خلال الحلقات الماضية أنها لغة معقدة من بعض النواحي، لكن مع ذلك عندما نتعلم هذه اللغة وإذا نقيم لها قواعدها بعد ذلك تسهل علينا، لأن فيها كلمات كثيرة من العربية وكذلك من اللغات الأخرى، لكن كلمات اللغة العربية كثيرة في الأردية، وهي تستخدم في كثير من الأحيان في نفس المعاني التي تستخدم فيها في اللغة العربية. واليوم نتحدث حول بعض المهن كما نسمي في بالأردية. فمثلا أول كلمة عندنا كيسان. كيسان هذا معناه الفلاح، والفلاح بالأردية عدد نحن نريد منه الشخص الذي يقوم بزراعة الأرض، بحرث الأرض، ويقوم على الأراضي هذه. عندنا الفلاح والكيسان هذا معناه الذي يزرع في الأرض، هذا هو أول هذا هو الذي يعمل، هذا كيسان. نعم. وليس معناه الذي مالك الأرض، لأن هي ليست فارسية. نعم، فهذا كيسان مستخدم بالهندية أيضا. نعم. بالهندية، ولأن اللغة الأردية بذرتها من اللغة الهندية، فكثير من الكلمات هي تستخدم فيها من الهندية. هي من الهندية يعني السنسكريتية القديمة؟ السنسكريتية القديمة هي أصل هندية، ويسمون اللغة الهندية يعني ما الفرق بين الهندية؟ لا، في فروق كثيرة، لأن هذه اللغة الهندية فيها كلمات ثقيلة جدا جدا من اللغة السنسكريتية التي ما مرت بأحد. أما الأردية فهي لغة سهلة ممتعة، فيها كلمات بسيطة من العربية، من الفارسية، وحتى بعض الكلمات من التركية. فلذلك هي اللغة الأردية هي لغة يعني خليطة من كثير من اللغات، فلأجل ذلك جاءت مصادرها أيضا مختلفة، وأيضا الأسامي فيها أيضا مختلفة من كثير من اللغات. فمثلا هنا الكلمة الثانية عندنا ناي. ناي هذا كلمة ناي بالعربية لها معنى بعيد، لكن ناي بالأردية لها اسمان آخران أيضا. ناي معناه حجام، وناي كذلك يسمونه بعض الأحيان خليفة. نعم، الحلاق. الحجام هو يعني شيء لا. آخر. كلمة ناي وكذلك حجام، وأيضا بعض الأحيان كلمة خليفة، لكن قالوا كلمة خليفة أدخلها الإنجليز فقط لتشويه العبارات الإسلامية والمصطلحات الإسلامية عندما ألغوا الخلافة، فلذلك ازدراء بالخلافة فوضعوا كلمة خليفة للحلاق. فحتى في زمن الإنجليز في الهند كانوا يستخدمون كلمة خليفة للحلاق. وبالأردية نحن نسميها ناي، وكذلك الناي بالأردية في بعض الأحيان له موضوع أو نقول معنى أوسع. ناي معنى بعض المناطق هو الذي يخبر الناس في القرية. بعض الناس يعملون أشياء، مثلا هو طباخ أو شيء هكذا، يعني هذا من مستلزمات عمل الحلاق، لأن الحلاق هو يجمع عنده الناس لا غير هذا حتى في بعض المدن حتى الآن موجود هذا يعني عرف أنهم يرسلونه إلى البيوت، مثلا زواج فلان، زفاف فلان، ووليمة فلان، فيرسلوه إلى البيوت، فهو يخبر يا فلان أنت مدعو يوم كذا في بيت كذا. العربي هذا اللي بيعزم الناس احنا داعي شو. نعم، هذا موجود يعني في عزام، أو هذا اللي بيخطب، اللي خطاب. نعم، تفضل. هذا موجود، فهذا ناي. ثم طبيب. هذا طبيب بالعربية معروف كلمة طبيب. الكلمات الأخرى للناي هي حجام وكذلك خليفة. هير دريسر يقولون يعني. لا، هير دريسر هي إنجليزية. وأنا رأيت في لاهور كلمة جميلة لهذا، كلمة كتبها زلف تراش هي كلمة فارسية معناه الذي يقطع الشعر. الذي يقطع الشعر هذا سموه زلف تراش، فزلف تراش معناه أيضا حلاق أو ناي. طبيب أصلا هو طبيب بالعربية، لكن طبيب دكتور حكيم. فهذا طبيب كانت كلمة قديمة بالأردية، لكن عندما جاءت كلمة هذا طبيب آخر يعني دكتور، فأصبحت بالأردية مصطلحين. طبيب عندما يقولون طبيب، هذا طبيب أو هذا حكيم، فهذا معناه هو طبيب العقاقير والأعشاب.
وإذا يقول دكتور فهذا معناه الدكتور أو الطبيب الذي درس الطب الإنجليزي، هذا ما كما نسميه عندنا. وبعد ذلك عندنا كلمة مزدور. مزدور معناه عامل، مزدور، ومنها مزدوري. مزدوري معناه أجرة. مزدور معناه الذي يأخذ الأجرة على عمله، عامل يومي يعني تقريبا. نعم، عامل يومي، وهذا مزدور. نوكر معناه الخادم. ومزدور هذا يعني مثلا الذي يمكن يعمل بناء، يمكن يعمل حمال أو أي شيء، هذا اسمه مزدور. نوكر هو معناه مثل الخادم في البيت، هذا تسميه نوكر. أو مثلا خادم في شركة. والوظيفة تسمى نوكري بشكل عام. نوكري معناه الوظيفة. فيعني الموظف إذا لا يكون نوكر، ملازم. لا هو ملازم. الملازم هو مثلا لو تسأل شخصا ويقول يعني आप क्या काम करते हैं, فيمكن يقول मैं नौकरी करता हूँ. मैं नौकरी करता हूँ معناه أنا موظف. मैं नौकरी करता हूँ وليس خادم. نعم، ليس خادم. مثل اللهجة التونسية عن الوظيفة يقولون عن الخدمة، يعني أو عن العمل، خدمة أو الحاجة. نعم، ذكرتني مفصول عن الخدمة. لا بقول لك خدمة كويسة، يعني عمل جيد. وعطار معناه الذي يبيع العطر، وهذا كلمة معروفة بالعربية ونفسها موجود لا تعني معاني العربية. لا، بعض الأحيان عطار معناه الذي يبيع الأعشاب أيضا، هذا موجود بالأردية. عطار معناه الذي يبيع الأعشاب، لا ليس كريانا ستور. عطار معناه الذي يكون عنده العقاقير والأعشاب هذه التي يعني هو نصب حكيم، صيدلي الحكيم يعني. صيدلي الحكيم، هذا اسمه عطار. فلذلك هناك مثل بالفارسية لكن يستخدم كثيرا بالأردية أيضا، يقول عطرانس كي خود بيبويد نان كي عطار بيقويد. عطرانس كي خود بيبويد نان كي عطار بيقويد. يقول العطر هو ما يفوح بنفسه وليس ما يصفه العطار. جزاك الله. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والآن نتابع في موضوع آخر، وهو موضوع كيفية تكوين مصدر الفعل. كلنا نعلم أنه في اللغة العربية نعرف الجذر الثلاثي للفعل أو الجذر المجرد للفعل، وهناك الفعل المزيد. في اللغة العربية تقريبا ليس هناك قاعدة لتجريد الفعل، قاعدة معينة. كل فعل له قاعدة مختلفة لاشتقاق المصدر منه ولتجريد الفعل. تكوين المصدر في اللغة الأردية، مصدر الفعل، يكون بإضافة نا في آخر الجذر. الجذر المجرد للفعل. مثلا لو نحن قلنا في اللغة العربية ذهب، هو الجذر الثلاثي المجرد لمصدر الذهاب. لكن كيف كونا كلمة الذهاب؟ ليس لها قاعدة. مثلا إذا قلنا أن أكل هو الجذر الثلاثي المجرد، فإن كلمة أكل هي نفس الأحرف الثلاثة تشكل مصدر الفعل أكل، المصدر الأكل. أما في الأردن في الأمر يختلف. المصادر في اللغة الأردية، مصادر الأفعال تنقسم إلى قسمين، فإما أن يكون الفعل مجردا بسيطا أو أن يكون الفعل مركبا. متى يكون الفعل مجردا بسيطا ومتى يكون الفعل مركبا؟ يكون الفعل مجردا بسيطا إذا كان أصل الفعل هندي من اللغة الهندية. إذا كان أصل الفعل من اللغة الهندية يكون مجردا بسيطا. أما إذا كان أصل الفعل مشتقا من اللغة الفارسية أو من اللغة العربية أو من اللغة الإنجليزية أو أي لغة أخرى، فإن الفعل في هذه الحالة يكون مركبا، أي نضيف المصدر الأساسي المشتق من اللغة الأصلية بالإضافة إلى فعل لاحقة من اللغة الأردية، والتصريف يتم على اللاحقة الأردية ولا يتم التعامل مع المصدر العربي. مثلا المساعدة في اللغة الأردية هي مدد كلمة عربية. يعني لو قلنا المساعدة نقول مدد كرنا هو المصدر الأردي، فأضفناه إلى كلمة مدد العربية. مدد لا نتعامل معها وإنما نتعامل مع الفعل الأردي. هذا المصدر المركب لن نتكلم عنه الآن سنتكلم عن المصدر البسيط المجرد المشتق من اللغة الهندية وكيفية تكوينه في اللغة الأردية. ربما صارت الأمور مخلوطة قليلا، لكن الأمر بسيط جدا. مثلا الآن المصادر البسيطة في اللغة الأردية ليست كثيرة جدا، هي قليلة، يعني ربما نحصرها ب30 إلى 40 مصدر.
والباقي كلها تكون أفعال مركبة، مصادر مركبة. في هذه الحلقة سنتعرف على بعض أهم المصادر في اللغة الأردية، مثل للفعل الذهاب. المصدر يتم بإضافة الجذر، جذر الفعل الأساسي المجرد، بالإضافة إلى كلمة لاحقة نا في الأخير، نا نون ألف نا. مثلا إذا أردنا أن نقول الذهاب، الجذر الثلاثي للذهاب هو جا، جا جيم ألف، ونضيف لها نا فتصبح جانا. جانا هي الذهاب، وهو مصدر مجرد بسيط، جانا الذهاب. الجذر المثلث الجذر المجرد للقدوم أو الإياب هو بس المدة فإذا أردنا أن نقول الإياب نقول آنا، آنا. أما الجذر المجرد هذا هو ليس الفعل الماضي مثل اللغة العربية. دائما الجذر المجرد في اللغة العربية هو الفعل الماض المجرد البسيط، ولكن في اللغة الأردية غالبا ما يكون فعل الأمر، غالبا وليس قاعدة. مثلا جاء في اللغة الأردية هو فعل أمر، اذهب. ارجع، تعال، اقدم، اقبل، أو. فجانا آنا هو الذهاب والإياب، جانا آنا. إذا أردنا أن نقول الجلوس مثلا، الجذر الثلاثي للجلوس هو بيت، الجذر المجرد هو بيت، ويصبح كلمة الجلوس بيتنا، بيتنا، بيتنا الجلوس. مثلا إذا قلنا ليكنا هو الكتابة. إذا لو أخذنا جذر آخر هو كيل، كاف ها يام لا، كي كاف ها غير منطوقة، يام لام. كيل معناها العب، معناها لعبة، واللعب يكون كيلنا، كيلنا هو اللعب، كيلنا. النظر ديك، ديك هو الجذر الثلاثي، ديك، فيقول ديكنا، ديكنا. جانا آنا के लिए इस रास्ता बहुत अच्छा है, هذا الطريق جيد للذهاب والإياب. جانا آنا के लिए. مثلا इस قلم लेखना के लिए ठीक नहीं है, هذا القلم لا يصلح للكتابة. लेखना के लिए, लिखना के लिए للكتابة, लिखना के लिए. इस قلم هذا القلم, लेखना के लिए ठीक नहीं है, ठीक नहीं है ليس جيدا, لا يصلح. مثلا الطعام, الجذر المجرد للطعام هو كا، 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 وهي تصبح هنا بمعنى كل، كل هي فعل أمر. والأكل هو كانا، كانا، كان يعني الأكل يعني الطعام نفسه، يقولون كانا، هم كانا كاره، نحن نأكل الطعام. كاره هذا هو الفعل المضارع المستمر، سنتعرف عليه لاحقا. ما يهمنا الآن هو كان كاري، كان كا يعني كل الطعام، كان كاو، فلا تقول كاو، يعني غالبا يقولون كان كاو كل الطعام. كان كاري دو بهر كا كان، مثلا طعام الظهر هو الغداء، دو بهر كا كان، رات كا كان، طعام العشاء، كان هو الطعام. الشراب بي هو الشراب، بيو اشرب، بيو. أما الشراب يكون بينا، بينا، كان بينا الطعام والشراب. روزے کے دوران میں کھانا پینا منع ہے. مثلا خلال الصيام لا نأكل ولا نشرب، الطعام والشراب ممنوع. روزة کے دوران، کے دوران خلال الدوران أو روزة هو الصيام، روزة کے دوران میں کھانا پینا منع ہے، لا يمكن الطعام والشراب، لا يمكن تناول الطعام والشراب. بس هم لا يقولون تناول هنا، يقولون بس كانا بينا، الطعام والشراب غير ممكن أثناء الصيام. صار عندنا إذن كانا بينا، ليكنا، ديكنا، وكان صار عندنا جانا آنا، وصار عندنا كرنا بيتنا. ولنفرق هنا بين بينا هو الشرب، بيتنا هو الجلوس، بينا بيتنا. ومن الأفعال المهمة أيضا الجذر المجرد لدي، دي معناها أعطي، دي
أعطي، ويقولون دائما يستخدمونه بالتوكيد. التوكيد يكون عبر التكرار، يقولون دي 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 دي، يكررونه مرتين أي أعطي. فالإعطاء هو دينا دينا الإعطاء. و الأخذ يكون لي دي لي، والأخذ هو لينا دينا لينا. فالأخذ والإعطاء هو دينا لينا دينا لينا. يا تشيز دينا لو تكرمت بإعطاء هذا الشيء لي، دينا لينا الأخذ والإعطاء. وهكذا يتم اشتقاق الجذور البسيطة للمصادر من المصادر الأخرى التي نذكرها هنا. سونا هو النوم، سونا هو النوم. مرنا الموت، مر هو الموت، مر اقتل. ما مثلا فعل امر يعني موته اقتله. مرنا هو الموت، سونا هو النوم. مثلا سيك التعلم، سيك سيك التعلم. سيكنا سيك تعلم، سيكنا التعلم. سيكانا التعليم، التعليم والتعلم. سيكنا التعلم، سيكانا التعليم. سيكانا سيكانا. والفهم كما ذكرنا هو سمج، فيقول الفهم سمجنا سمجنا. سيكانا. يكون عندنا دينا لينا كرنا روكنا. روكنا هو الإيقاف، روكي روكنا الإيقاف. دينا لينا كرنا. سونا النوم. ويكون عندنا كما ذكرنا جانا أنا الذهاب والإياب، كان بينا الأكل والشرب. وحتى لا نكثر عليكم في هذه الحلقة، نستودعكم الله تعالى إلى حلقة أخرى. وهذا براء هلال يحييكم من الحديقة اليابانية في إسلام آباد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.